استمرارا لعنجهية الاحتلال، تدمير 3 أبراج سكنية يسكنها مدنيين في مدينة الزهراء قبل قليل. عامة الدخان تتصاعد في المكان. تدمير 3 أبراج لمدنيين في مدينة الزهراء بالكامل. طبعا تم إخلاء السكان من هذه الأبراج بصعوبة، حالة من الهلع والخوف لدى المواطنين جراء استهداف هذه الأبراج. الاحتلال استهدف هذه الأبراج ب5 صواريخ حربية، دمرها بالكامل. هذه صور من المكان. تستمر عنجهية الاحتلال في تدمير الأبراج السكنية على رؤوس ساكنيها. طبعا هي أبراج إسكان